Ok, donc cette vidéo غادي نحاول ندير لي شابيتر اللي ما شفناهمش كاع سيرتو الموفمون ا فورس سنترال وشويه ديال لي زوسيلاتور. اوكي باش نحيدهم نتاهم علينا. دونك بالنسبه للموفمون ا فورس سنترال دونك فاش كتكون لا فورس بيان سور كتكون بيربونديكولير على دونك فوقاش كنهضر على موفمون ا فورس سنترال فاش كتكون عندك اون فورس اللي متوازيه مع او ام. اوكي دونك في هذه الحاله كنهضر على اون فورس سنترال. اوكي دونك ايماجيني عندك واحد الموفمون دونك عندك ام هنا عندك او هنا عندك ام. اوكي دونك او والام و لا فورس بيان سور سوا في هاد لا ديريكسيون سوا في لا ديريكسيون انفيرس. اوكي دونك في هاد الحاله دونك الى ديفينيتينا واحد يو ار دونك الى ديفينيتينا واحد يو ار دونك اف تو سامبلومون غادي تكون suivant هاد يو ار هادي. اوكي دونك في هاد الحاله كنهضر على لا فورس سنترال. بيان سور كاين بليزيور اكزومبل ديال هاد لي فورس مثلا خديتي لا لوا د نيوتن دونك لوا دونك لا لوا د نيوتن كيفاش كيتكتب هو موان جي لو برودوي ديال لي ماس فور لا غرافيتاسيون بيان سور او ام او كاري suivant يو ار. اوكي كاين بيان سور حتى لوا د كولوم حتى هو كيخضع لنفس يعني c'est une force liée centrale. Donc il a réussi la loi de Coulomb. Donc F est égal au produit de les charges. Elle a 4 pi epsilon 0 fois R, ou la R au carré, fois UR. Ok, donc je mets bien sûr dans le vide. Donc les interactions colombiennes sont en des forces liées centrales. Donc من الأفضل أنني ندرس هاد لو تيب ديال لي فورس هادو. اوكي دونك غادي ندوز لي لوا نيشان. دونك لي لوا جينيرال لوا جينيرال دي موفمون ا فورس سنترال. دونك شنو عندي كوم لوا دونك الا حسبنا غنحسبو السيغما او. دونك سيغما او قلنا هي او ام فيكتوريال ام في. الا خدمنا التيوريم ديال المومون سينيتيك بيان سور هنا طبقناها في او و او بيان سور الي فيكس دون ار بغينا نحسبو الديريفي. دونك الا بغيتي تحسب الديريفي باش نخرجو لي فورس دونك هي دي او ام على دي تي فيكتوريال ام في زائد او ام فيكتوريال ام فوا دي تي على دي تي. هنا عندي الديريفي ديال او ام هي لا فيتاس. لا فيتاس فيكتوريال لا فيتاس est égal à 0. وهنا عندي او ام فيكتوريال ام فوا ا لاكسيليراسيون. وهنا شنو كنلاحظ قلنا بان ام في هي لي فورس. اوكي دابخي البروميير برانسيب فوندامونتال ام غاما هي لي فورس. وبما اننا عندي فورس سنترال ça veut dire que F est parallèle مع OM. Ça veut dire le produit vectoriel غادي يكون est égal à 0. OK donc les propriétés ديال الموفمون سنترال اول حاجه بان الديريفي او السيغما elle est constante. C'est une constante. OK donc هادي خرجتها ديريكتومون من لا ديفينيسيون. دونك هادشي في لي زيكزارسيس كي اول حاجه كيقول بين بان سيغما كونستانت. OK دونك بإمكانك تبوزي في هاد الحالة بأن السيغما كيساوي ام في واحد سي افيك سي هي او ام فيكتوريال في. دونك هي هادي يمكنلك تبوزيها هي ام في واحد سي. دونك او ام فيكتوريال في en fait c'est une constante. OK d'accord. شنو يمكن لي ندير هنايا ابخي بامكاني دونك نخرج اون غولاسيون ديال هاد لا كونستانت في لي كوردوني. دونك هنا بويسك لو موفمون الي بلان يعني سويفو ان بلان اصلا فاش كتكون سيغما الي كونستانت ça veut dire que le mouvement il est dans le plan اللي فيه او ام.
اوكي دونك الا خدمنا بلي كوردوني بولار دونك كنعرف بان او ام دونك كنحطو لي كوردوني بولار باش نخرجو اون اكسبرسيون في لي كوردوني بولار. دونك هنا عندي اكس، هنا عندي اي، هنا عندي او ام بيان سور، هنا غادي نديفيني يو ار وهنايا يو تيتا وهادي تيتا. دونك في هاد الحاله في لي كوردوني بولار او ام شنو هي؟ تكون هي ار سويفون او ار. اوكي دونك لا فيتاس كنعرفها هي ار بوان سويفون او ار بلس ار تيتا بوان سويفون او تيتا، اولا كنكتبها بحال هكا. اوكي سويفون زد خلاص عندي زيرو. دونك غادي نحسب هاد السيغما هذا. دونك شنو قلنا على السيغما؟ هو او ام اللي هو ار او ار فيكتوريال ام فوا في، و في شنو قلنا هي ار بوان ار تيتا بوان زيرو. دونك شنو تجيني هنايا زيرو سويفون او ار ضربتي على السطر الثاني غتجيك زيرو سويفون او ايكغيك، وضربتي على السطر الثالث غتجيك ار او كاري تيتا بوان مننساش سويفون او سي. اوكي دونك سامبل برودوي فيكتوريال قلنا هذا كيساوي اون كونستانت، ça veut dire que ام خلاص ام سي اون كونستانت كنعرفها، دونك كتبقى لي ار تيتا بوان حتى هي خصها تكون اون كونستانت. دونك هذا هو اول حاجه كنديمونطريها بان ار او كاري تيتا بوان، دونك هذه هي البوان ديبار ديال لي ديمونستراسيون كاملين. اوكي ار كاري تيتا بوان اي اون كونستانت، سي بون. دونك هنايا حنا قلنا بان هذا كيساوي ام فوا اون كونستانت، ça veut dire لا كونستانت ديالي هي هذه. داكوغ ندوزو دابا لا لوا دي زار. دونك لا لوا دي زار الا خديتي واحد الموفمون، دونك ناخدو إليبس. اوكي هنا عندك باغ اكزومبل او، عندك واحد الموفمون ديال واحد ام سويفون هاد إليبس، دونك ام كتقطع ليا مثلا في واحد دلتا تي، كتجيني هنايا ام تي ام بريم. اوكي دونك كتقطع لي واحد المساحه هادي بوندون واحد البيريود دلتا تي. دونك الا خديتي نفس البيريود في هاد لابارتي هادي، نفس لا بيريود دلتا تي، فان ام غتقطع لك نفس المساحه، واخا كتبان هنا كبير شي شويه مي اون فيت كتقطع لك نفس المساحه. دونك هذا كيتسمى لا لوا دي زار. دونك هاد لا لوا دي زار كيفاش كنعبر عليه؟ كنعبر عليه بان لا ديريفي de s par rapport à dt est égal à 1 demi fois c, avec ds على dt كتسمى la vitesse aérolaire. ok donc هذا اللي خصك تعقل اليوم هاد لوا دي زار. après les démonstrations ماشي très intéressant. اللي كيهمني هي لا فورمول ديال بيني ولا لا بروميير فورمول ديال بيني، هاد اللي خصك ديمونطريها في ليزيكزارسيس. اوكي دونك بالنسبه لا فورمول ديال بيني شنو قلنا؟ او ام هي ار فوا او ار. قلنا بان لا فيتاس هي ار بوان او ار بلس ار تيتا بوان او تيتا. دونك غادي نحاول هاد لا فورمول بيني غتحاول غير تإليميني لو طون. دونك شنو قلنا؟ ار بوان اللي هي ديريفي دو ار بارابور او طون. كيفاش يمكن لي نكتبها؟ يمكن لي ندخل تيتا. اوكي وكنعرف بان تيتا بوان دابخي هاد لا فورمول هادي، تيتا بوان هي لا كونستانت على ار او كاري، ياك هي سي على ار او كاري. دونك هنا غادي نديرو واحد الشونجمون دو فاريابل اون بوز u est égal à 1 sur r. دونك الا بغيت نحسب الديريفي ديال هاد u بارابور او تيتا شنو تجيني هي موان 1 sur r au carré fois dérivé de r par rapport à θ. حيت منساش بان هاد u dépend de r. Voilà, c'est une fonction de r. Donc faut dériver par rapport à θ. خصك dériver. بغيتي dériver par rapport à θ شنو دير؟ قلنا كدير dériver par rapport à r fois d r على d θ. دونك على بقات لينا واحد d r على d θ. اوكي وشنو كنعرف على r بوان؟ دونك r بوان هنايا، دونك هنا تبقى ليا موان r بوان على r او كاري. اوكي و r بوان
دونك نرجع لار بوان اللي قلنا هي ديد ار على دي تيتا فوا ديد تيتا على دي تي. دونك تجيني هي ناقص ار او كاري dérivé de u par rapport à θ fois c على r au carré. Ok, ما عرفتش باش بان لكم هاد لا فورمول هادي اصلا راه باينه. دونك هنايا ديت ار على ديت θ هي. اوكي دونك هنا عندنا ار بوان هي ديت ار على ديت θ فوا ديت على ديت تي. اوكي ديت ار على ديت θ ديمونطريتها هي ناقص واحد. دونك هنا خصني نزيد واحد ليطاب. دونك هنايا ار بوان شنو هي ار بوان هي ناقص ار كاري فوا ديت يو على ديت تيتا. اوكي دونك عوضت كل حاجه بقيمتها بيان سور هادي ديت يو وبيان سور ديت على ديت تيتا. دونك قلنا هي ار بوان اها و ار بوان شنو قلنا راه عندي هنايا واحد منساش راه باقي لي واحد ديت تيتا. ها هو ديت تيتا اللي هي تيتا بوان. شنو قلنا تيتا بوان هي سي على ار كاري. دونك انا كتبت ار بوان بدلاله مكاينش لو طون شي حاجه مفيهاش لو طون كاع امبليسيت. اوكي دونك هذه هي لا بروميير فورمول اللي خصكم تعرفوا ديمونطريو. الا بغيتي دوز لا فيتاس شنو قلنا لا فيتاس اللي هي ار بوان او ار زائد ار تيتا بوان او تيتا. الا بغيت حتى هي اليميني دونك ار بوان قلنا هي ناقص ار كاري ديت او على ديت تيتا سي على ار كاري سويفون او ار زائد ار تيتا بوان. Donc r θ point هي tout simplement c fois u fois e θ. Ok donc r θ point déjà حسبنا θ point قلنا هي c على r au carré ونضربها في r دونك كتبقى لك c على r و c على r 1 sur r نعوضها ب u. دونك هنا كتبت لا فيتاس. ابري اللي كيهمني كيقول لك ديمونطري لو موديل ديال لا فيتاس اولا لا بروميير فورمول ديال بيني في لا فيتاس. دير هادشي ديرلو تحسبو الاو كاري. دونك في او كاري يعطيني هو ناقص ار او كاري ديت يو على دي تيتا سي على ار كاري. قلنا بيان سور هاد ار كاري تمشي لي مع هادي او كاري بلوس سي او كاري يو او كاري. اوكي دونك اون فان دو كونت نكتبوها سي او كاري ديت يو على دي تيتا او كاري بلس سي او كاري يو او كاري اللي هي سي او كاري يو او كاري. نكتبوها بحال هكا احسن. دونك هادي كتسمى لا بروميير فورمول دو بيني. Après, il y a une deuxième formule de Binet, les accélérations. Donc l'accélération, il a l'accélération de les coordonnées polaires, il y a r2 point naqes r θ point au carré, suivant ER, zaïd juge r point θ point plus r θ 2 point e θ. Ok. Ou bien sûr, il y a l'accélération, il y a la force, c'est la m, donc on va ندير بها. Ok, donc شنو قلنا قبيله سي عقلتو قلنا بان r au carré ou r θ point au carré قلنا est une constante. r θ point au carré est une constante. donc شنو يمكن لي ندير هنايا الا ديريفيت هادشي تجيني r point θ point au carré زائد r ou la 2r 2θ point θ 2 points est égal à 0. Donc dérivé par rapport au temps. هنا تمشي لواحد θ point تبقى لي r θ point زائد جوج r θ 2 points est égal à 0. Ok. ياك عندي r au carré donc جوج là je pense عندي r au carré θ point هي اللي بيننا est égal à une constante ياك r au carré θ point ماشي r θ point au carré هي اوكي
اوكي دونك الا درنا الديريفي غتجيني جوج ار فوا ار بوان تيتا بوان زائد ار او كاري تيتا دو بوان ايكال زيرو. دونك غادي نحاول نحيد هاد ار غتجيني جوج ار بوان تيتا بوان زائد ار تيتا دو بوان ايكال زيرو. Ça veut dire هادي راه ايكال ا زيرو. دونك لاكسيليراسيون شنو هي؟ غتبقى ليا غير سويفون او ار. اصلا قلنا بان لا فورس elle est suivant OM ياك في الموفمون سنترال لا فورس elle est suivant OM. Ça veut dire que la force غادي تكون parallèle مع ER. Ça veut dire que la composante suivant θ est égale à 0. Donc بلا ما ندير هاد لا ديمونستراسيون بيمكن نحطها نيشان. داكوغ دابا خصني نكتب هاد ار دو بوان هادي بهاديك لا فورمول عاوتاني اللي هضرنا عليها الفوق. ندير نفس القضيه. دونك شنو هي ار دو بوان؟ هي الديريفي ديال ار بوان. اوكي وشنو هي الديريفي ديال ار بوان؟ هي الديريفي بارابور ا تيتا. دونك الديريفي de θ par rapport au temps fois le dérivé de r point par rapport à θ اللي هي θ point و الديريفي ديال r point par rapport à θ. غنعوض دابا هاد r point بالقيمه ديالها. قلنا r point هي ناقص c و دي دو على دي θ. يلا غادي نزيدو نحسبو هادي غتجيني θ point ناقص c خلاص كونستانت تخرج. Ok, ناقص سي تيتا بوان و الديريفي او كاري ديال يو بارابور ا تيتا او كاري. دونك بإمكانك تزيد تعوض هاد سي اولا تيتا بوان تعوضها بسي على ار. دونك غتجيك سي على ار كاري غتجيني هي ناقص سي او كاري على ار او كاري و الديريفي دو يو بارابور ا تيتا او كاري. اولا اونكور باش نحيد ديك ان سور او كاري هي ناقص سي او كاري فوا اي او كاري ديريفي او كاري ديال يو بارابور ا تيتا. وهذه هي لا فورمول اللي كتسمى. دونك انا كتبت ار دو بوان اون فونكسيون ديال يو او ديال تيتا لو طون اليمينيتو. نرجع دابا لاكسيليراسيون ونعوض كل حاجه بقيمتها. دونك لاكسيليراسيون شنو تولي ليا؟ ار دو بوان قلنا هي ناقص سي او كاري اي او كاري ديريفي او كاري بارابور ا تيتا او كاري ناقص ار تيتا بوان او كاري. دونك شنو هي ار تيتا بوان او كاري؟ دونك هي تو سامبلومون سي او كاري فوا يو لا بيسونس 3. حيت تعوض شنو هي ار الاخر بحال غادي تضرب هنا عندك او كاري. اوكي بحال تضرب هنايا في ار وتقسم على ار باش تجيك ار تيتا بوان وهنايا تيتا بوان ونقسمها هنايا حيت كنعرف بان ار او كاري تيتا بوان هي سي. هنا عندي ان سور ار وعندي تيتا بوان. دونك بإمكانك عاوتاني تضرب في تيتا بوان الفوق وتقسم على تيتا بوان أولا بلاش ولا نخليها تيتا بوان حسن. اوكي دونك غادي تجيك سي هنايا سي او كاري على بيسونس ولا فوا يو على بيسونس 3. اوكي دونك إلا اللي مبانتلوش دونك قلنا بأن ار تيتا بوان او كاري هي ار على بيسونس 4 فوا تيتا بوان او كاري على ار على بيسونس 3 بيسونس 3. دونك ار 4 غير باش تبان ليا هي سي او كاري. هادشي اللي فوق راه هو سي او كاري على ار على بيسونس 3. وشنو هي ار على بيسونس 3؟ هي يو على بيسونس 3. اوكي مننساش بان يو راه هي 1 سور ار. داكوغ سويفون او ار. دونك لا دوزيام فورمول ديال بيني هي هادي ريلاتيف على لاكسيليراسيون. دونك بلا ما نستحسب الموديل حيت ما غادي يعطيك والو حيت عندك غير كومبوزونت وحده. دونك خصكم تعرفوا توصلوا لاكسيليراسيون تكتبوها بهذا الشكل. دونك هنا راه بيان سور كنلعب بلي زيكواسيون واحد تحبس ار دو بوان مي البوان ديبار هي هادي توجور هي هادي. وخصك ما تنساش شونجمون دو فاريابل حيت باش ما كيعطيكش شونجمون دو فاريابل نتا خصك تختارو هو 1 سور ار. لاكسيليراسيون بيان سور هذا غادي يكون نول ما عنديش هاد لو تيرم هذا سوا غادي ديمونطري عليه سوا غادي تقول بان اف اللي سويفون او ار دونك هاد لا كومبوزونت هي نول. باش تانولي لا كومبوزونت خصك تعطيها ايكال زيرو. اوكي ابخي كاين اللي كيحسب لك كيقول لك حسب لي لينيرجي ميكانيك. دونك شنو هي لينيرجي ميكانيك في هاد الحاله هادي؟ دونك
mécanique هي 1 demi mv au carré plus l'énergie potentielle. Ok, donc on a la vitesse bien sûr قلنا هي r point ur, donc إلا بغيتي تحسب v au carré هي اللي خرجنا لا سواء نكتبوها عادية، donc هي r point au carré plus r au carré θ point au carré. ok اللي هي r point au carré plus donc هذا غادي نحاول ندخل هذيك r au carré θ، donc غتجيني هي r au carré fois c على r au carré حيت θ بوان متساويش θ بوان هي c على r au carré. ok واللي هي r point au carré plus c au carré هنايا على r au carré حيت هاد r au carré تقسم مع هاد r أس 4. دونك هانت حسبتي لا فيتاس au carré. ok دونك شنو غادي تجيني لينيرجي mécanique هي 1 demi m r point au carré plus 1 demi m c au carré r au carré plus UR. هذه نورمالمون هاد لو تيرم هذا كيشبه الانرجي بوتونسييل، دونك كنجمع مع الانرجي بوتونسييل وكنسميه الانرجي بوتونسييل افيكتيف. اوكي حيت هذا راه 1 سور ار، دونك هذا راه كيشبه الانرجي بوتونسييل هذا كيشبه الانرجي سينيتيك حيت عندي ار بوان او كاري. اوكي دونك هذا كندخلو اون فيت مع الاخر وكنسميه الانرجي او البوتونسييل افيكتيف كي ديبون دو ار بيان سور. اوكي دونك شنو هو لو بوتونسييل افيكتيف؟ هو 1 demi m c au carré plus l'énergie potentielle. Ok. Après, quel est qui étudie l'énergie potentielle pour du tout, l'énergie effective, potentielle effective, qui a étudié ورسمو كتجي شي حاجة نورمالمون بحال هكا بحال ديال البوتونسيال ديال لارجونس ديال لي بارتيكول، شي حاجة بحال هكا و لون تيرم كيمشي للزيرو. اوكي دونك هذا توت اون ايتود قليل اللي كيديرها. دونك هادشي اللي خصكم كتعرف لو موفمون ا فورس سونترال. اوكي دونك لي زيرسيسيس كيكونوا غير التمارينات هادو ديمونطري هادي بين هادي. بروميير فورمول بيني، دوزيام فورمول بين بان لو موفمون اللي سويفون ان بلان. فاش بين بان الموفمون سويفون ان بلان كتبين له تو سامبلومون بان السيغما هي كونستون، يعني خصك تحسب الديريفي ديال السيغما تلقاها ايكال زيرو. اوكي او لا فورس سونترال، موفمون فورس سونترال سي ان موفمون دون ان بلان. اوكي دونك هادشي جو بونس اللي كاين. ابخي لينيرجي بوتونسييل حتى هي كيقول لك حسبها شي بعض المرات، دونك كتطبق لو ترافاي ديال لا فورس سي ايكال لا فورس فوا دي دو ام، تعوض دي دو ام بقيمتها، لا فورس بقيمتها كتكون عندك ليكسبرسيون ديالها وكتخرج يو ار ديالك. دونك كتلقى الا كانت لا فورس اون 1 سور ار او كاري يو ار كتكون اون 1 سور ار، كديمونطري اون 1 سور ار. دونك يعطيك لا فورس غرافيتاسيونيل لا فورس كولومبيان خصك تلقى بان يو ار هو واحد شي حاجه واحد لا كونستونط على ار. اوكي ولا ناقص كاع على ار. سي بون دونك هادشي اللي كاين في هاد لابارتي الاولى.